يكون رابينا مواطن في داريا من مزرعة من حوشير ونشتنا عم في سبي ساعات حفتار روبون دربي قذيفوهات ما قتشجي كوم كرن هندر شش قذيفوهات ما بيلدك يدور هو بقي قد كرنا حتى دور جداس دجمن خلاص نابو ددل بيولي كلاكي ما كاتن ممكن ما تشكي أو ببون ما ممكن خوش بداري رابوان دنبرن ودار بسكني دوغا دار بسكني ام دار كاتن ما قدر دور خوسا كرن كاس برين دور دار كاس تن الجامع ما قال الحمد لله شخديرا ام دمول دور ده كل فاتن جيروند ما جي انا تشور بينجي كن الفيولي هانا وي حوشي قذيفه ليكتي دهو مريك كي بوتو تيكاتو تابعي ليخو بس بي موكيني جند خرابو حتى يكند موكينا تشينا بوجي تشكيزك ميزنگ ابون چاكري چگو ادي سبا دوارم تيكابمي وبسبب روجي في تشتوبو ما قال الحمد لله ميرك ناوت ناكد تيدو خاو ناكر هو عيلي هو جيبي تشينو ما دار كات ام بو ما بونكر ما كر هيل ما كر قير ما بونكر دليل نبي يجي دليله الحمد لله بركات برسنينات بو ناكتبو مول فقنا الصبح الساعة 7 عصت القذائف. هربنا من عفرين جينا على المزارع، سكننا بالمزارع وجينا على المزارع كمان ديسا لحقونا قذائف أردوغان. وصلنا نحن هون من 23/3 نحن مسجونين بالبيت مشان الكورونا. هلا ما عادش نعرف حالنا مشان كورونا ولا مشان أردوغان، بدنا نقعد بالبيت والقذائف مطر عم تنزل علينا. من شي 10 أيام كمان ضربونا وهلا مرة تانية كمان. بعدين بالحذر اللي نحن فيه، بس كمان أردوغان مش عم يعرف يفتح المجال، يعني العالم صارت بالطرفين محصورة.